إذا كان الشخير يعكر نومك أو يزعج من حولك، فهناك حلول بسيطة وفعالة قد تساعدك، وبعضها غير متوقع. ومن أبرز هذه الحلول شرائط الأنف أو البخاخات الملحية، تحسن التنفس وتفتح مجرى الهواء، خاصة لمن يعانون من الحساسية. النوم على أحد الجانبين، فالنوم على الظهر يزيد احتمالية الشخير بسبب ارتخاء الفك واللسان. نفخ صدفة المحارة، تمرين قديم يستخدم لتقوية عضلات الحنك الرخوي وتحسين تدفق الهواء أثناء النوم. الغناء، فهو يقوي عضلات الحلق ويبقي مجرى التنفس مفتوحاً.